البنات اللي ما كيصدقش ليهم الطاجين، جربوا هاد الطريقه، ما يمكنش ما يصدقش معاكم الطاجين بهاد الطريقه، غير جربوه وردوا عليا الخبار. ما خليت ما درت الطاجين، جميع الطرق جربتهم والو، مرة كيجي مزيان مرة ما كيجيش، ولكن بهاد الطريقة صافي دائما ولا كيجي الطاجين. ما نقولش لكم كيفاش كيجي بنين، بحال الطاجين اللي كناكلو في الزنقة، كيجي واعر يا البنات، كيجي واعر وساهل، ما كديريش في التحضير ديالو حتى ربع ساعة، 10 دقائق بس زربه كتحضريه. ندوزو للطريقة. اول حاجة غنبدا بها هي الخضرة. نتوما الخضرة اللي عندكم ديروها، انا غالبا كندير البصله كنقردها شنيف، وكندير القرعة خضرة كورجيطه، وكندير بطاطا العادية والحلوه حتى هي الا كانت، وكندير الفلفله وخيزو. بغيتو ديروا الدنجال زيدوه، اللي بغيتو ديروه ديروه، اللفت اللي بغيتو، اصلا الطاجين كيبغي الخضرة تكون مخلطه. وغالبا هذه هي الخضرة اللي كندير، كنشدها بلا ما نغسلها، كنقيها، كنقادها، كنقردها، نديرها في واحد السوبيره، كندوز كنغسلها مزيان مزيان مزيان. مني كنغسل الخضرة ديالي كنخليها في السوبيره ديالها النيس، وكندير ليها العطريه كاملة، الملح، البزار، سكينجبير، الخرقوم، التحميره، القزبر كامل مطحون، وكندير شوية ديال الزيت والربيع مقرد. انا الربيع ومعدنوس كنغسلهم مزيان مزيان وكنشفهم شوية ينشفوا، كنطحنهم في ال hachoir ونديرهم في واحد السوبيره وكنديرهم في الفريغو، كيجيني ساهل الوقت اللي بغيت كنهز كنخلط كلشي ديك الخضرة مع ديك العطريه في ديك البواطه، نبقى نهزها نديها ونجيبها حتى كتشرمل ليا ديك الخضرة كاملة، كنحطها جانبا كنخليها تدخل فيها ديك العطريه ديالها. عاد كنمشي للطاجين، كنحط الطاجين ديالي فوق البوطه، كنشعل البوطه تتكون متوسطه شوية غادية المجهده، كندير شوية ديال الزيت، شوية ديال الملح، شوية ديال البزار، وشوية ديال القزبر كارم مطحون، كنحك واحد جوج دروس ديال الثومه، وكندير الحيمه ديالي. هذه بالنسبة للطاجين ديال اللحم. كندير اللحم ديالي كنخليه كيتقلى مزيان مزيان، كنبقى نقلب فيه من جوية بجوج، نغطيه ونعاود ثاني نجي نقلبو هذا حتى كي صافي كيتحمر ليا مزيان من جوية بجوج وكيتشحر مزيان. من بعد مني كنلقاه تشحر وشرب ليا ديك الثومه وداكشي، كنجيب البواطه ديالي اللي فيها الخضرة ديالي حتى هي كتكون تشربات، كندير واحد الطبقة من التحت ديال الخضرة، كنحيد اولا اللحم، كنحيد اللحم نديرو في ديك الغلاقه ديال الطاجين، وكنشد الطاجين كنقاد ديك الزويته وداكشي، وكناخذ الخضرة ديالي كندير طبقه من الخضرة مخلطه من التحت، وكندير ديك الحيمات ديالي من الوسط، ونكمل الخضرة اللي بقات كنسوسه كاملة من الفوق نقادها، وكيبقى ليا واحد شوية ديال شرموله كنقادوها كنحيدو بايدي ونزيدو من الفوق. كناخذ الماء يكون طيب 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 لدرجة الغليان، طيب مزيان، كندير تقريبا كاس لاروب، نص كاس ديال الماء، كنخويه غير في الجناب، كنسد على الطاجين ديالي، ما كنبقاش كل مرة نحل عليه، صافي كنسد على الطاجين ديالي وكنرخف البوطه مهيله فايته مهيله شوية صافي، وكنخلي الطاجين ديالي كيطيب خل على خاطرو، كنساه حتى كنبدا نشم في الريحة ديال الطاجين انه نشف، وكنشم الريحة ديال الخضرة بحال الا بدات غادية تبدا تحمر، صافي عاد كنطفي عليه. بغيتو نتوما تقلبوا قلبوا، من يبان لكم وكح صافي ما بقاش فيه الماء طفيو عليه وديروا شي معلقه باش ما يرجعش عليه البخار، وبالصحه والراحة.